السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نكملو على الدرس ديالنا اللي هو RTM Resistance des Matériaux، وغادي نشوفو بالخصوص لي زيفور MNT. يلا تبعو معنا ان شاء الله باش تفهمو مزيان، ونشوفو حتى دي زيكزيرسيس على بركة الله. في هاد لابارتي غادي نبداو بلي زيفور انتر MNT، يعني اللي كنسميوهم اوسي لي سوليسيتاسيون انترن، وكنسميوهم اوسي لي زيفور دو كويزيون. شنو هما هاد لي زيفور انتر MNT؟ عندنا المومون فليشيسون اللي كنرمزولو به بالام اف دي اكس، وعندنا لي زيفور نورمال اللي كنرمزولهم ان دو اكس، وعندنا دي زيفور ترونشون اللي كنرمزولهم تي دو اكس. هادو هما الثلاثه ديال لي زيفور انترن اللي عندنا. غنشوفو كيفاش كنمثلوهم في الشكل ديالنا هنايا. كيفاش كتشوفوا حنا ملي كنقسموا هادي واحد البوتر، هادي بوتر. حنا ملي كنقطعوها هنايا، مثلا حنا قطعها هنايا، شنو كيوقع لنا؟ كيكون عندنا بارتي غوش وبارتي دروات. هاد لابارتي غوش هنا كنمثلو لي زيفور ديالنا، كنديرو لافور ان ديالنا، ها هي ترونشون لي زوفور نورمال. كنديرو لي زوفور ترونشون هنايا لتحت هابطين تي رادي راسهم لتحت، وكنديرو ان المومون فليشيسون ديالنا ها هو كيكون هاكواه. وإلا جينا نمثلوهم في البارتي دروات، شنو كنديرو تي طالعة الفوق، ان جاية القلب، وكنديرو مومون فليشيسون ديالنا غادي هاكواه، غادي راه الجهة العكس ديال بارتي كوش. هكا كي كنمثلوهم ملي كنقطعو. هادو هما لي زافوار انترن اللي عندنا. كنقطعو البوتر الاولى، كيكون عندنا بارتي كوش بارتي دروات. هنايا غندوزو لواحد ليكزيرسيس دابليكاسيون اللي غادي نخدمو عليه باش نفهمو مزيان هاد لي مومون كيفاش كنحسبوهم. هاد لي زيفور ترونشون، هاد لي زيفور انترن كاملين، لي زيفور ترونشون، لي زيفور نورمال، المومون فليشيسون كاملين كيفاش كنخدمو عليهم. هذا واحد لابوي عليها واحد الشارج ريبارتي هنايا ديال 5 ديال كيلو نيوتن بار متر، عليها واحد لافورس عليها 10 كيلو نيوتن، وعندنا واحد لافورس واحدة اخرى فيها 20 كيلو نيوتن. هنايا عندنا واحد لابوي سامبل، وهنا واحد لابوي دوبل. هنايا عندنا ما بين كل لاخر 2 متر 3 متر 4 متر. اوكي، ندوزو لابليكاسيون ديال التمرين هذا. كنت انا ديجا خدمتها وغادي نبينها معكم هنايا. ها هو غنبداو. اول حاجه هو الشكل ديالي كيفاش بسطتو، كيف حطيتو. عندنا ار ا هنايا، عندنا ار بي، عندنا ار اكس بوي دوبل. عندي الروبير ديالي اكس ايكغيك، ها هو المنحى بوزيتيف غنديرو هنايا. عندي لا شارج ريبارتي ديالي هنا، هي كيو كيساوي 5. انا وليت كونسونطري رجعتها فورس، يعني وليت حطيتها ومثلتها يعني على 10. كي كنعرفو ال سور دو يعني كنمثلوها تمثلنا غير في واحد. جوج على جوج على جوج على جوج هي واحد، انا نقسموها. هنايا 5 في ال هي جوج هي 10، انا حسبتها. دونك عندي فورس اخرى 10 وعندي فورس اخرى 20. اوكي، كالكوليو رياكسيون. كنشوف لي كونديسيون ديكيليبر ديالنا كيف كنديرو. لونسوم ديال دي اف دي اكس سي ايكال ا زيرو. شنو كيعني ان ار دو اكس سي ايكال ا زيرو؟ فعلا الا جينا سقطنا على اكس، هنايا عندي يلا ار دو اكس، ار دو اكس بوحدها هي ناقص ار دو اكس كتساوي صفر، هي ار دو اكس كتساوي صفر. اوكي، غندوزو ليكواسيون الثانية. لونسوم ديال اف دو اكريك ايكال ا زيرو. شنو كيكافئنا؟ ان ار دو اكريك هو طالع يعني زائد ار ا، عاوتاني ناقص. هنايا كنخدمو بهاد لافورس لي كونسونطريت بالنسبة لاشارج ريبارتي، نخدمو بهادي يعني ناقص 10 هابطة، هادي تا هي هابطة ناقص 10، هادي هابطة ناقص 20، و ار بي طالعة زائد ار بي كتساوي صفر. غنحولو هادو ل ار ا زائد ار بي نخليوهم، والأخرى غنحولوهم. هنا تولي لنا 10 زائد 10 زائد 20 هي 40 كيلو نيوتن. هادي كنسميها واحد. اوكي، كنجي ليكواسيون الثالثة اللي عندي، هي مجموع ديال لي مومون بارابور ا واحد البوان ا ايت ايكال زيرو، يعني بارابور لهاد لو بوان هادي. شنو كتساوي لنا هاد لو بوان؟ انا حطيت المومون هنايا، دونك غنبقى غادي غنوصل لأول وحدة هي هادي 10. هادي 10 فاش هابطة يعني ناقص نضربها في واحد، ها هي ناقص 10 في واحد. غنبقى غادي عاوتاني غادي تنوصل لهادي،
هادي 10 حتى هي، هابطة يعني ناقص 10 في 4 في 5 3 1 1 5 هي هادي، عاوتاني غنبقى غادي حتى لهنايا، هادي 20 ناقص 20 4 و3 7 و2 9 ناقص 20 في 9 هنا هادي طالعة زائد ار ا ار بي فوا حتى هي 9 من هنا لهنا 9 هي ار بي في 9 كتساوي صفر. شنو كيعني لي هذا؟ ان يعني كيبقى غير كيسيون دو كالكول كنرجعو على ار بي لهنايا والأخرين لهنايا يعني كتولي لنا هي 240 على 9 هي 26.96 كيلو نيوتن هادي سميتها جوج. هنايا كنجي كندير دابخي 1 و 2 أون عندنا ار ا زائد ار بي كتساوي 40 شنو كيكافئ لي؟ أن ار ا يعني هادشي هي اللي باقات عندي هاهي ملي جبتها يعني ار ا زائد ار بي يساوي 40 ار بي عارفة شحال كتساوي دونك غنحسب غير ار ا شحال غتساوي لنا هي 40 ناقص ار بي هي 40 ناقص ار بي شحال هي 26.66 دونك ار ا غتساوي لي 13.34 كيلو نيوتن. هنايا غنكون خرجت لي رياكسيون ديالي ديال لابوي ديالي خرجتهم. دابا هنا غندوزو لي زيفور انترن كالكول ديال لي زيفور انترن ام ان تي. اول حاجه شنو هي؟ اول حاجه كنديفيني لا زون الاولى غنخدم كنقول ان زون ان ها هو كندير لا زون ان كيشوف لنا اكس ابارتيان المجال المفتوح من صفر حتى لجوج يعني من هاد النقطه حتى لهاد النقطه هادي حتى التالي ديال في عندي لا شارج ريبارتي من هاد النقطه واحد حتى لهاد النقطه جوج. هو فين غادي نخدم؟ انا في كيفاش كنبدا نخدم انا فين كنجي نقطع هنا ها فين كنقطع هنايا ملي غنقطع هنا شنو غيولي لي الشكل ديالي على هاد الشكل هذا ها هو هنا ا حتى ل بي عندي لا شارج ديالي ريبارتي حتى لهنا انا قطعت هنا غادي نمثل لي زيفور ديالي تي هي هابطه ان هي غاديه والمومون المومون ديالي ها هو فين داير وهنايا عندي الروبير ديالي اكس ايكغيك والمنحى بوزيتيف اوكي. انا شنو تندير كنحط كيف ديما كنقولوا باش غنعرف لا شارج ديالي غنردها كوم فورس يعني كيو غنمثلها كيو كنقولوا مثلا عندي شارج ريكتونغولير يعني ال سير دو يعني هنايا مادام عندي ار سي دو غنحطها اوكي. هاد المسافه هادي غنسميها اكس علاش حيت انا ما عرفتش فين قطعت واش قطعت في 1.90 ولا 1.99 ولا 1.70 ولا واحد ونص ما عرفتش فين قطعت يعني ملي كنقطع كتولي عندي مجهوله هاد المسافه كنسميها اكس يعني مجهوله يعني اوتوماتيكمون باش غادي نحط لا فورس ديالي يعني راه اكس سير دو كنقسمو ال سير دو ولا اكس سير دو انا عاوتاني كندير اكس سير دو كنحط لا فورس ديالي يعني من هنا لهنا اكس سير دو ومن هنا لهنا من هنا لهنا اكس سير دو وهاد المسافه كلها اللي عندي هنايا هي اكس اوكي. دابا حطيت عندي لا رياكسيون ديالي ار ا عارفه شحال تساوي وعندي تي وعندي ان وعندي ام اوكي. غنمشي نخدم في هاد الكالكول قلنا كيف ديما فاش كنبغي نخدم باش كنبغي نخدم كنحط لي زيكواسيون ديالي الثلاثه اللي قلنا هما لونسوم ديال اف دي اكس ايكال زيرو لونسوم ديال اف دي اكغيك ايكال زيرو لونسوم ديال مومون بارابور واحد لو بوين ايكال زيرو غنبداو بلونسوم ديال اف دي اكس ايكال زيرو شنو كيكافئنا ملي غادي نسقط على اكس شنو غادي غنلقى يلاه ان هو اللي كاين عندي يعني اوتوماتيكمون ان ايكال زيرو اوكي. غندوزو لونسوم ديال اف دي اكغيك ايكال زيرو غنسقط على اكغيك عندي ار ا طالعه يعني بوزيتيف ناقص عندي كيو هابطة ها هي كنحط ناقص كيو ناقص عاوتاني عندي تي هي هابطة ناقص تي تيكالا زيرو اوكي. هنايا غادي ندوزو غنخرج تي هي لي باغي انا تي غتساوي شنو غتساوي لي هنايا كيو شنو كتساوي لي كيو هنايا هي 5 فهاد لا ديستونس هاد لا ديستونس انا هي اكس مسميها اكس دونك هي كيو هي 5 اكس و الار ا راه عندي هي 13 دونك هنايا ار ا ردوها لهنا هي 13.34 ناقص 5 اكس هذا هو الريزولتا ديالي هي تساوي لي ار ا ناقص 5 ناقص كيو اللي كيو قلنا هي 5 اكس و ار ا عندي هي 13.34 ها هي ار ا فين هي عندي هي 13.34 و كيو خلاص قلنا كنساوي لنا 5 يعني هاد لا شارج ريبارتي القيمه ديال 5 في لا ديستونس اللي عندي اللي هي اكس دونك 5 اكس غندوزو لي مومون غندوزو لونسوم ديال لي مومون بارابور ا ايتيكال زيرو يعني هنا ها فين حطيت المومون ديالي شنو غيساوي المومون في هاد البوان هادي كيساوي صفر يعني ار ا في ار ا غتكون كتساوي لنا صفر ديجا اوكي ها هي صفر حطيناه غنتما غادي فين غادي تنوصل لهنايا الكيو كيو شنو هي ناقص غنديرو ناقص حيتاش هابطة هنايا هابطة
عكس المنحنى اللي اختاريته هنايا. دونك هي ناقص كي فوا المسافة اللي عندي هنا هي اكس فوا جوج، اكس سير دو، ناقص كيف اكس سير دو، ونديرو ناقص عاوتاني عندي تي هابطة هي ناقص تي فوا هاد المسافة كاملة، يعني فوا اكس، هاي ناقص تي فوا هاد المسافة كاملة حتى لهنا، يعني تي فوا اكس، ونديرو زائد عندي المومو غادي مع نفس المنحى، يعني زائد ام دو اف تي. دونك هنا كنخرج ام دو اف شنو كتساويلي؟ كي قلنا هي 5 في اكس، 5 في اكس في اكس سير جوج هي 5 اكس او كاري سير دو، كيسيون ديال الحساب وصافي، زائد 13.34 اكس ناقص 5 اكس او كاري. كنعوض اكس تي عندي شنو هي 13.34 ناقص 5 اكس، كنضربوها في اكس، يعني 13.34 اكس هي 13.34 اكس ناقص 5 في اكس في اكس، اكس في 5 اكس هي 5 اكس او كاري، هادشي اللي درت هنا. صافي تنبسط الحساب ديالي، كنحسب هاد اكس او كاري مع اكس او كاري هي كتعطيني 5 اكس او كاري سير دو زائد 13.34 اكس، وبالتالي انا خرجت المومون ديالي. اوكي ندوزو لبارتي تو الثانية اللي هي زون دو. زون دو غيكون عندنا اكس كيبارتي من جوج حتى لخمسة، من جوج حتى لخمسة، يعني من هنا حتى لهنا. هنا كنقطع قبل لافورس ديالي، قبل ما نوصل لهاد لافورس كنقطع، هادشي اللي وقع هنايا، يعني انا قبل ما نوصل ديك لافورس انا قطعت، وكنبدا نحسب على هادو كاملين. اوكي عندنا لونسومبل ديال اف تي اكس كي تيكالا زيرو. اوكي يعني اوتوماتيكمون عندي هنا غير ان بوحدها بارابور لاكس هي اللي غتساوي صفر، هاي كتساوي صفر. اوكي غنجيو لونسومبل ديال اف تي اكس كي تيكالا زيرو، شنو عندي؟ ار ا طالعة، هاي ار ا ناقص كيو هابطة ناقص كيو ناقص تي ناقص تي تيكالا زيرو، كيساوي لنا هادشي. تي كنخرج تي ار ا قلنا هي 13.34، كيو هنايا كيو هنا غنحسبها عادي هي 5 في جوج، علاش؟ حيت مبقى عندي لا اكس هنا لا والو، عادي هي ولات كوني، يعني 5 في جوج 10 ناقص 10، صافي تي غتساوي لي 3.34 كيلو نيوتن. اوكي غندوزو لونسومبل ديال لي مومون بارابور ا شنو غيساوي لي؟ يساوي لي في هاد البوان هادي كي قلنا غنديرو هنا في البوان زيرو، يعني ار ا غتساوي زيرو، ها هي ناقص اوصل هنايا ناقص كيو في واحد، ها هي ناقص كيو في واحد، غنبقى غادي تال تي ناقص تي، ها هي هابطة حيت هابطة ناقص تي في اكس، هاد المسافة كلها حيتاش قطعت فيها كنمثلها باكس، هنايا اكس زائد المومون عندي هنايا المومون تا هو سالب زائد اف دي. نشرح شوية هاد البارتي ديال اكس هنا. الا ملي قطعت هنا يعني انا عندي هنا واحد جوج، ولكن هنا ما عرف شحال، يعني هاد المسافة اوتوماتيكمون غردها اكس، هنايا عندي واحد جوج، هنا اكس وهنا جوج، يعني هاد البارتي شنو هي اكس موان دو، يعني هي هاد البارتي هادي هي هاد البارتي كاملة، هاد البارتي هي هاد البارتي كاملة ناقص هاد البارتي، يعني هي هاد البارتي كاملة اكس ناقص هاد البارتي اللي هي دو، يعني هنايا كيبقى لي اكس موان دو، صافي. وكنجي كنخدم لي مومون ديالي، كنديرو كي قلنا ناقص تي فوا اكس، هنا كنبقى غير التعويض ام دو اف ام دو اف اكس ام دو اف كيساوي لي 10 زائد 10 ديال هذا، حيتاش كان ناقص انا ملي حولناه لهنا دينا ليه ولا 10 زائد، هنا ناقص تي في اكس يعني ناقص تي قلنا هي 3.34 هي فين حسبتها، ونضربها في اكس. هنايا باش كنعرف بلي الحساب ديالي هو هذاك، نسيت ما قلتلكمش هاد القضيه، وكندير الاشتقاق، كندير الاشتقاق لهاد الام دو اف، ام دو اف كندير لها اشتقاق، ملي غندير لها اشتقاق ستساوي لي تي دو اكس اوتوماتيكمون، حيت مثلا هنا كنعرفو الاشتقاق د 10 هو صفر يعني صفر، والاشتقاق تاع 3.4 في 3.34 اكس هو 3.34، هادشي اللي خرج لي تي هي 3.34. حتى الا طلعنا ليكواسيون اللي قبل، الا درنا لها اشتقاق راه غتخرج لي هادي النتايا، تخرج لي تي، ها انتم 3.34 اكس اشتقاق ديالها هو 13.34 هي اللي عندي هنايا، وهنايا عندي الاشتقاق ديال 5 اكس او كاري سير دو، اشتقاق يعني جوج غتجي لهنا، جوج غتمشي مع جوج هي غتمشي، غتبقى لي 5 اكس في جوج ناقص واحد هي 5 اكس، هي اللي عندي هنا هي 5 اكس، راه ناقص، هي هاديك اللي ناقص. دونك باش نعرف راسي بلي راني خدام هو هداك، ديما كندير اشتقاق ل ام دو اف باش خصو يخرج لي تي دو اكس. اوكي
ندوزو نزيدو نكملو البارتي الاخرى. هنايا غنخدمو في لازون 3. لازون 3 كيف قلنا غادي تكون ما بين 5 و 9. اوكي لازون 3 عندنا من 5 حتى 9، يعني قبل ما لا 9 غادي نقطع، يعني قطعت هنا. اوكي عندي لونسوم ديال اف تي اكس ايتيكال زيرو، يعني ان ايتيكال زيرو كيف قبيله عاديه. لونسوم ديال اف تي اكريك ايتيكال زيرو، عندنا ار هي موجبه كنحطها، ناقص كيو هابطه كنحطها، ناقص 10 كنحطها، ناقص تي كنحطها ايتيكال زيرو. كندير الحساب ديالي تي غتساوي 13.34 ناقص 10 ناقص 10 هي تي كتساوي لي 6.66 كيلو نيوتن. هاد البارتي بلا نسطر راسكم بها، دابا نعاود نشرحها لكم بوحدها. هنايا لونسوم ديال اف، انا غندوزو للمومون، لونسوم ديال لي مومون بارابور هاد البوان ا. هنايا شنو كيعطيني؟ كي قلنا ديما فهاد البوان هادي ا يعني زيرو. اوكي غنبقى غادي تا غنوصل هنا كي ناقص كي في واحد فهاد المسافة، غنبقى غادي ناقص 10 فهاد المسافة اللي هي 5، غنبقى غادي ناقص أو ناقص تي فواحد المسافة كامل اللي هي إكس زائد المومون ديالي اف دو اف. واش اللي عندي كا في واحد ناقص 10 في 5 ناقص تي في إكس زائد ام دو اف. كنخرج ام دو اف بوحدو لهنا كيبقى لي الكالكول الحساب 10 زائد 50 زائد 6.66. هنايا زائد ناقص يعني حيتاش عندنا ناقص هنايا، هي هادشي خرج عندنا تي بالناقص. ردو البال الإشارات، كنضربوها في إكس يعني 6.66 إكس. شنو غتخرج لي؟ هي 60 ناقص 6.66 إكس. ها المومون ديالي خرجتو. دونك هنايا غادي ندوز نشرح لكم هاد القضية هادي اللي قلت لكم هنا، عاد نولي لهنايا. اوكي ندوزو هنا بارتي 3. هاديك القضية شنو درت هنايا غير في واحد بعض التمارين كيكون من الافضل انني منين نوصل لهاد البارتي الثروه التاليه ما نبقاش جاي خدام من هنايا. شنو كندير؟ كنقطع هنا وكنخدم بالبارتي دروات هادي. هاي غنقطع ملي غنقطع نورمالمون هنا، غنقطع هنا وغنخدم بالبارتي دروات، يعني بلا ما نسطع راسي وندوز هاد نبقى غادي من بارتي غوش كامله كنحسب هادشي كامل. لا غنقطع غير هنا ونخدم بارتي دروات. ملي كنقطع شنو تيولي عندي؟ تي كيولي طالع، ان كتولي خارجه، والمومون ديالي كيولي طالع من لتحت. ردوا البال المنحان ديال لي فورس ديالكم. ملي غادي هذا شنو تدير؟ تحسب المسافه اللي عندك كامله في لابوتر ديالك هي 9، كتجي كتحط ديك 9 وكتنقص منها اكس، كدير 9 ناقص اكس هي المسافه اللي غتحط هنا. اوكي عندي لا فورس ديالي 20 هنا، عندي ار بي ديالي طالعه، عندي ار اكس هنايا طالعه. هذا هو التمثيل ديالي. اوكي شنو تندير دابا هنايا؟ غنجي غادي نبدا لونسوم ديال اف دي اكس ايكال زيرو. شو كيساوي لنا؟ ناقص ان ناقص ار. حال درتو دابا عندي جوج لي فورس هنايا حيت راه عندي على اكس عندي ان ها هي اللي هي ان غادي منها بوزيتيف، وهنايا عندي ناقص ار اكس ها هي ناقص ار اكس كتساوي صفر، يعني ان غتساوي لنا ار اكس يعني غتساوي صفر. اوكي لونسوم ديال اف تي اكريك تيكال زيرو. شنو كيكاف؟ ان تي طالعه ها هي تي زائد ار بي ها هي زائد ار بي ناقص 20 ناقص 20 شنو كيكاف؟ ان تي غتساوي ناقص ار بي زائد 20 كتساوي ناقص 6.66 كيلو نيوتن. لونسوم تاع لي مومون بارابور ا تيكال زيرو بار هاد البوان هنايا. شو كيساوي لي؟ كيساوي هنا زيرو يعني ما عنديش، كنبقى غادي حتى لهنا هاد لابوي هاد هي ناقص 20 مضروبة في 9 ناقص اكس ها هي، عاوتاني هنا زائد 26.66 مضروبة في 9 ناقص اكس ديال ار بي. ار بي هي 26.66 مضروبة في 9 ناقص اكس ناقص اف دي اكس حيتاش راه عكس المنحنى ديالي كيساوي صفر. دونك ام دي اف غتساوي 60 ناقص 66 ناقص 6.66 اكس هي اللي خرجت لنا قبيلة في التمرين ديالي. يعني هنايا باش واحد الميثود باش كنفصل باش كنفاسيليتي الحساب وصافي. اوكي هنايا فاش كنسالي الكالكول ديالي تاع لي مومون تاع لي ام ان تي كندير واحد البيلون باش ندير الشكل تاعي. هاد البيلون شنو فيه؟ كندير تي كنبقى نختار كنحط لي زيكواسيون ديالي اللي خرجوا لي ان تيكال زيرو تي شحال كتساوي لي في لازون من 7 ل 0 2 هي 13 34 ناقص 5 اكس ام دو اف ثاني كنحط ناقص 5 اكس وكاري سير 2 زائد 13.34 اكس
ان عاوتاني كتساوي لي صفر، اي كتساوي 3.34، ام دو كتساوي 10 زائد في المجال اللي هو اكس جوج 5 في لا زون 2. في لا زون 3 عاوتاني كنحط لي زيكواسيون اللي خرجولي، من بعد كندير واحد الطابلو بحال هكايا فيه اكس، فيه لي فور ترونشون، فيه المومون. هنايا كنحط 0 2 5 9، هادو دياولي كنهزهم من الشكل ديالي وكنبدا نعوض. زيرو زيرو في هنايا، زيرو في هاد ليكواسيون في لا زون ان كنعوض زيرو هنايا كيعطيني 13.54، ها هي كنحطها. زيرو في لي مومون، هنايا زيرو اكس زيرو يعني زيرو، هنا زيرو هو صفر. كنجي جوج هنايا 13.54 ناقص 10 كتعطيني هي 3.34 كنحطها هنا، وكنجي عاوتاني جوج كنحطها هنايا، كندير الكالكول ديالي وكتخرج لي 16.68. عاوتاني كنجي لهنا جوج كنحطها هنا، جوج في 3 يعني هنايا اي 3.4 غتبقى لنا هي، غتبقى لي هي 3 هنا غنجي جوج غادي نعوض في لا زون 2 2.2 هنايا 3.34 هي 3.34 غنحطها، ونجي هنايا جوج في لي مومون إلا حسبت غتعطيني 16.68 غنحطها. كذلك ومثال غنبقى غادي تنعوض هنايا غندير وهنا غنحط، وغندير الطابلو ديالي هو هذا. ملي غنحط الطابلو ديالي غنبدا نجي للشكل تاعي، غنبدا نرسمو على الشكل تاعي، غنبدا بلي فور طرونشون، كندير هنايا جوج 5 9 كنحطهم، وكنطلع هنايا كنحط على حساب اكبر روبير عندي هو 13.34. دونك كنبدا بلي فور طرونشون عندي صفر 13.34، ملي غنطلع حتى 13.34 نحط البوان ديالي، ملي غنهبط لجوج عندي هي 3.34 غنتم هابط هنايا، غنتم هابط حتى 3.34. هنا عاوتاني غنمشي عندي غنبقى في 3.34 غنمشي تنبقى غادي حتى لخمسة في 3.34 حتى لخمسة حتى لهنا. عاوتاني هنايا عندي غنبقى من 3.34 غنهبط حتى لناقص 6.66، غنهبط حتى لناقص 6.66 وغنبقى غادي من ناقص 6.66 حتى ل9، يعني غنبقى غادي في نص ناقص 6 حتى هنا، وغادي نسد الزيرو ديالي. ها هو الشكل ديالي كيولي على هاد الشكل هذا. هنايا علاش درنا هذا هكا مايل وهادو نيشان انا غنشرحهم لكم بلاتي. دونك هنا نفس القضيه بالنسبه لي مومو، كنبدا بالزيرو، عندي الزيرو ديالي ها هو الزيرو، زيرو غادي حتى 16.86 كنهبط ل 16.86 هي هادي 68، من 16.68 كنمشي حتى 27 بالنسبة لخمسة، كنمشي ل27 ها هو خمسة، من 26 غنمشي حتى للزيرو بالنسبة لتسعود، الزيرو حتى تسعود وكنسد الشكل ديالي. هنايا باش غتكون عارف الحساب هو أنه خصك ضروري المومون كيبدا بالزيرو كيسالي بالزيرو. اوكي غندوز نوريكم نشرحو غير واحد ديك القضية ديال علاش فوقاش كنديرو تاع الدياغرام. هنا في لي دياغرام، هنايا في لي دياغرام بالنسبة لأن شارج ريبارتي راه كنديروها هكايا عوج، مكنديروهش مستقيم كنديروه عوج هكايا، كنديروه نيشان مكنبقاوش غاديين نيشان هنايا، لا كنديرو هاكا نيشان غادي عوج. وبالنسبة في لي طرونشون بالنسبة للمومون راه تنديروه قوس، هذا راه قوس كنديروه قوس هكايا ولا هكا. انا غنشوفو كيف فوقاش غنديروه قوس مفتوح وفوقاش غنديروه قوس مغلوق. بالنسبة لي زيفور كونسونطري راه تنمشيو نيشان هاكا، اللي كنمشي نيشان هكا وكنمشي عاوتاني هكا وكنمشي نيشان سو فورم ديال كنمشيو باراليل مع اكس. وبالنسبة لي مومون راه تنمشيو هكا نيشان دروات، ما كنديروش قوس ما كنديروش الاقواس، نمشيو دروات. هنايا فوقاش غنشوفو كي قلنا بوغ ديك لا كورب ديال لي مومون فوقاش غنديروها هكايا مفتوحة لتحت ولا مفتوحة لفوق، كنشوفو هاديك الغولاسيون اللي عندي ديال اي اكس وكاري زائد بي اكس زائد سي. كنشوفو هاد ا كنقولو هانتا سي لو ا نيجاتيف، يعني هاد لك ا هادي الا كانت سالبة لا كورب راه تتكون هكا، تتكون بحال باراشوت. وإلا كنقولو سي ا اي بوزيتيف يعني بليس لا كورب ديالنا كتكون بحال زلافة مفتوحة، يعني ديما غتشوف القيمة ديال ا باش تعرف راسك واش غديرها كوم باراشوت ولا غديرها يعني سميتو كيف زلافة. هنايا كي كتشوفو غير واحد التمرين، هذا واحد التمرين اللي شويه كومبليكي فيه لي شارج ريبارتي ديال ترابيزوفورم ترابيزويدال، وفيه ريكتونغل وفيه تريونغل هادو، وفيه واحد الزاوية من التحت فيه ابوي سامبل، فيه ابوي دوبل و ابوي سامبل.
هذا واحد التمرين ها هو حطيته لكم هنايا، غنخليه لكم، غنعطيكم شوية د الوقت أنكم تخدموه، من بعد دابا نخدمو ونلوحو لكم في واحد الفيديو اللي غنسميه sous forme ديال partie 4. هذا هو اللي هذا ما يخص يعني الإيميل راهم ساهلين ماشي شي حاجة اللي صعيبة، خاصها شوية ديال التركيز وإن شاء الله يكون الخير. يلاه السلام عليكم.